السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، اليوم راح ندير لكم هذاك الفيديو تاع العفسة اللي تنحي لكم ال lose في Call of Duty و Valorant و Fortnite وهذوك les jeux الاخرين المعروفين كما ال CS وكاع. Bon، هي طريقه سهلة جدا، يعني كاين واحد l'application هكا ديرها وتدخل لل game تاعك، مور ما تلونسي هذيك l'application هي تنحي لك ال lose وتطلع لك شوية في ال ping. Par exemple ال ping يكون 75 يولي 78، ping يكون 60 يولي 63، 64، خير من ال lose. على كل حال toujours دير في بالك بلي 100 تلعب ب 100 ping خير من ال ping 60 وال lose 10%، bien sûr. Bon، بسم الله، نروحو نشوفوا هاد l'application. ندير لكم نعطي لكم يعني دليل برك هكا تاع خفيف باللي l'application تمشي وكاع. ليتيز وراهي live scene صحة display كيما راكم تشوفوا. هاي لك l'application سموها Haste. Bon، معيش عندي هنايا بصح Haste هاي لك. Bon، ندخلوا ال Call of Duty بلا ما نديروها خاوتي ونشوفوا مع بعض. ندخل ال Call of Duty مع بعض ونشوفوا. Lancer. ما تنساوش خاوتي اللي راهم معنا في la chaîne جدد يسبسكرايبيونا ويفولوينا في Twitch، parce que كل يوم رانا live، من ذاك Call of Duty، من ذاك Valorant، من ذاك Sea of Thieves، من ذاك ما تدريش. الاكثرية نلعب Valorant parce que راني حاب يعني نقرايندي فيها، بصح نلعب تقريبا كاع les jeux FPS. موالف نلعب بابجي، موالف Rainbow، موالف من ذاك كذا منا منا ملهيه. Bon، بسم الله، كيما راكم تشوفوا هاي لك Warzone connecting to online service. دوك ندخلو. Bon، ما حبيتش ندير فيديو نبقى نقطع فيه وهذاك، ندير فيديو direct نونجستري خطره واحدة والسلام عليكم. ما حبيتش نضل نقطع وهذاك parce que نزيد نطول برك. Bon، نسيو. شوفوا ال NAT type عندي راهي open. اللي ما يعرفش معناتها ال NAT type، كي كاينه open، strict و moderate. ال open هي المخيره فيهم. هنا معناتها راك فاتح les ports تاوعك لل Call of Duty باش تكونيكتي وكاع كذا منا مليك les serveurs مع les serveurs وكاع. نديرو Plunder نسيو. لقينا game، الله يسترك الوقت ما كانش. هيا ايوه لقات لنا game. بسم الله، دوك نشوفو، دوك تشوفو ال lose خاوتي وتشوفو ال ping. Malgré ال NAT type تاعي open، يعني meilleur NAT type كيما رانا نشوفو حنا دركا. كي ال lose راكم تشوفو ال lose كيفاش بدا يطلع. هاوليك هاو بدا يطلع غير بالعقل، شاه بدا يطلع غير بالعقل. وراني داير display تما الحالة شوية تجي عيانة. راكم تشوفوا ال lose طلع لي حتى ل 23، واستناو حتى تبدا ال game. دوك تشوفوا تبدا ال game خلات، تبدا ال game كي نجي هابط. Bon، عاود طلع ل 50% خاوتي. دوك كي تبدا ال game يولي zéro، من بعد يعاود يولي يطلع. راكم تشوفوا في ال lose 90%، 100. ال lose تاع ودي ما تقدرش تلعب، تاع يقول لك روح تقاري، اخرج من ال jeu، روح تلعب بعيد، روح تلعب بال jeu هذاك تاع الديناصورات تاع Google Chrome. Bon، شوفوا انت تفرح كي تشوف هكذا تقول ولياي عندي zéro lose، ولياي ال game راهي مليحة، ال ping 58 62. استناو تشوف نهبط في كاش بلاصة. ها lose 10%، 6 20 36 50 80. شتو كيف تحشيلك كي تكون في الطيارة يولي لك zéro. Ça y est، السلام عليكم حبيبي. Ça y est، شفناها باللي ولات لك 100%. Ça y est ولات 100% حبيبي. وشنو هذا؟ ندخل انا ال Haste، تلونسي هاد l'application خاوتي، تجي هي لتحتها. شنو نلونسيو؟ عندي ريلونسيو هادو. هاوليك هاو لتحتها هو. و for free en plus. دوكا نلونسي Call of Duty. وراكم تشوفوا هاليك، ما قطعت الفيديو ما والو، هاوليك الوقت مازال هو هو الوقت كذا. من ما تقولش كلخلنا ولا ما نكلخلك ما والو حبيبي. Yes، على بالي بلي راك still running inside. Yeah. حبيتش ندير فيديو كيما قلت لكم نقطع وهذاك. كاين الناس بدا في les commentaires يقول لك راك قطعتو ولعبت الصباح ومن بعد عاد لعبت في الليل وما كانش منها. ما نقطع الفيديو ما والو، هاك تشوف فيه كيما راك تشوف نفس الوقت. دخلت 100% loss، دوكا ندخل بربي ان شاء الله ما كانش ال loss. Easy peasy under squeezy خاوتي. Surtout les joueurs تاع Call of Duty يحتاجوا بزاف هاد l'application، parce que Call of Duty انا في روحي كرهتها غير على جال loss، وما كرهتهاش يعني كرهتها بصح شغل dégoûté منها على جال loss. كل ما ندخل نلعب 20% loss، هذه كاع كي يكون هابط. راكم شفتوا درك صوتيت من الطيارة لحق لي 110، باش خربي انا 110 110% تاع ال loss واش نلعب حبيبي؟ خلونا ارحم والديكم، خلينا. هيا لونسينا ال game الحاج لونسينا ال game. هيا ان شاء الله نشوفوا. خاوتي كيما راكم تشوفوا ال loss راهو zéro، مقبل هنايا كان يطلع حتى 100. حبيبي واش كاين؟ تسلي دراهم. Okay راهم زوج يتحاماو، ماشي مشكل، تحاماو حبيبي ماشي مشكل، راني جايك. كالعادة نحي display capture sinon نولي ما نعرفش نلعب، نشوف 2 FPS. المهم طيحت واحد، معليش معليش، جاي من البعيد ويقابر فيا، معليش ماشي مشكل كاع. ال loss راهو zéro خاوتي. يا حسرة اللوبي 24 secondes. ايه sorry خاوتي ما حبيتش نقطع الفيديو باش ما كانش اللي يقول لك راك بدلت الوقت وراك لعبت صباح ال loss ما كانش وهذيك الهضرات والدنيا منا من هيك، ما يحشينا ما نحشيولو خاوتي. ها ندير لكم فيديو واحد بلا ما نقطع. هاوليك ال loss من الصباح هو zéro في ال pre-lobby، ودوكا دوك ندخلو ال game يقعد zéro بإذن الله. اصحاب Call of Duty ما ديروليش subscribe، نهبل عليكم على بالك. ما ديروليش subscribe نتوما اصحاب Call of Duty، الراس يطير صاحبي، نحكمكم في اللوبي نقطعكم. Bon نهبط، وين نهبطو؟ وين نهبطو الحاج؟ وين نهبطو؟ ال ping 66 اخوتي، شفيتو من قبيل كان 62، دركا راهو 70 66. اهبط برك، او قعد zéro loss اخوتي، قبيل لهنا ولا 100%، او مازال zéro. خوتي ني قاطع ال desktop audio parce que ني نسمع في الغنى، الصوت تاع ال game ني قاطعو من ال OBS. ايه راه مورايا. المفيد اخوتي باش ما نطولوش في الفيديو، راهو قعد zéro، قبيل غير صوتيت ولا 100%، او قعد zéro اخوتي. سما ما فيهاش ويقول لك وكلخلنا ودارنا كذا من هيك والامورات، او مازال zéro. ها لحد الان zéro. باش ما نطولوش الفيديو نكيتي يا خوتي، بصح معليش دوك نعاود نهبط واحدة اخرى. زهرت كاين عيب عندي، هي زهرت الكاسبو ما تزهر ليش؟ انا راني هابط مازال zéro. اها اها ارواح اخويا، اها ارواح، هاس راني نلعب، ما زلت نلعب، مازالو zéro، مازالو zéro اخوتي. ها صاي خوتي دوكا نموت نخرج direct باش ما نطولوش الفيديو، déjà ني طولت فيه. ها خوتي، ها ولدي اخرج. ها طل عليه وين قتلوك؟ اروح نقتل واحد ونخرج. هاني قتلت واحد، السلام عليكم. اي انا ما قتلتوش بصح عاونت في القتيله تاعو، ما يهمناش. خاوتي باش ديروا هاد l'application تدخلوا لهنا، تدخلوا لل site hast.net. فهمتني كيفاش دير هنايا sign up، it's free، وتكمل صوالحك خاوتي. دير غير هكا first name، email، username، password، confirm password، sign up، يعطيو لك تيليشارجيها والسلام عليكم اخاوتي. easy peasy under squeezy. ما نوريلكمش كيفاش دير sign up parce que الناس الكل تعرف كيفاش دير. اسمك، ايميل، عاود اسم، username برك دير بطاطا خرشف، password، confirm password، sign up والسلام عليكم، وتكمل. ومن بعد يعطيو لك تيليشارجي l'application. كي تيليشارجيها خاوتي تجي كي تفتحها هنا، هذه دير بال compte اللي فتحته بال username وال password اللي خيرته هنا. هاوليك username password، فهمتوا كيفاه خاوتي؟ username password تحطو هنا كي تيليشارجي l'application تجي تحطو. OK خاوتي، easy peasy under squeezy، هذه هي وتنفع في بزاف des jeux خاوتي. باش ما نطولوش برك الفيديو، اني ما حبيتش نتاستيه في بزاف les jeux. المفيد تصلح بزاف في كاع تقريبا les jeux تلقاهم في ال site اللي دايرين هما يسيبورتي ولا supported games. هامليك اخاوتي، هامليك عندك مع واش من jeu ما على باليش، Valorant، Roblox، Apex، Fortnite، PUBG، Battle 1، Battle 5، Ops، League of Legends، Dota، Counter Strike، Rainbow. ليستا ما تخلصش وصاي. السلام عليكم من الاخر، هاي ليستا ما تخلصش و ça y est. les jeux المعروفين كامل راهي تسيبورتيهم اخاوتي. كيما راكم تشوفوا خاوتي، صحاب Call of Duty surtout نتوما على بالي بلي تعانيو من ال packet loss والدنيا ومنهم الهي، استعملوها خاوتي والله ما راح تندموا. تهلاو فينا ب subscribe. كل يوم راني live، ندير لي live في الليل هكا تاع Valorant، Call of Duty، ça dépend كل نهار واش ندير. اكثرية كيما قلت لكم Valorant parce que راني ندير او راني نغرايندي فيها. تهلاو فينا خاوتي، نتهلاو فيكم في فيديوهات جدد باذن الله. خاوتي تهلاو في روحكم، see you guys in another video، peace.